السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذة مهار زهراء. جيسبر كو فوز الي بيان، ان شاء الله تكونوا بخير ولا خير. وحبيت نقول لكم اول حاجه صحه عيدكم، ان شاء الله يكون فات عليكم كامل بخير ولا خير وفات عليكم احسن ما يكون. ثاني حاجه حبيت نحكي على خاوتنا الفلسطينيين، ان شاء الله ربي ينصرهم على ظلم اليهودي ويحبس عليهم القصف اللي راهم فيه ويفرج عليهم ان شاء الله. ودركا رايحين نبداو في لو كونتوني تاع الفيديو تاعنا ولا المحتوى تاع الفيديو تاعنا. كما قلت لكم من قبل باللي راح ندير لكم فيديو على سي في بروفيشنال باللي خاص فيه بعض المعلومات، قلت لكم نكملها لكم في فيديو في نفس الوقت نحط لكم المودلز اللي عندي، وقلت لكم باللي نحطها لكم بالفرنسيه وبالانجليزيه، وتلقى دركا راني حطيتهم لكم تلقاوهم في الديسكريبشن. اللينك تاع المودلز اللي عندي بالفرنسيه والانجليزيه تاع السي في راهم في الديسكريبشن، تقدروا ديرهم داونلود وتستفادوا منهم. كل واحد يخدم على حسب هو واش راهو باغي ويعدل في السي في نتاعو كيما راهو هو حاب. اللينك راهو في الديسكريبشن راني خليته لكم، وفي نفس الوقت اللينك راني حطيته لكم ثاني في صفحه الفيسبوك الخاصه بيا. اما بالنسبه للشهادات الخاصه ب motivation letter ثاني راهم في صفحه الفيسبوك. صح تاخرت فيهم قليلا، ولكن من قبل قلت لكم بلي راح نحطها لكم بعد العيد باذن الله، وكنت عاد الوعد نتاعي. دركا راح نعطي لكم اخر موديل من سي في من سي في يكون باللغه الفرنسيه، لاني كنت من قبل ما كملته لكمش. شوفوا معايا هذا نوع ثاني من السي في، ما يشبهش للنوع الاول. شوفوا معايا هاوليكم النوع الاول اللي هو هذا. بيناتهم فارق كبير ما بين النوعين. هذا كان النوع الاول اللي نعطيه لكم من قبل وشرحته لكم، وحطيت لكم اللينك نتاعو ثاني باش ديروا داونلود في الديسكريبشن. وهذا النوع الثاني. النوع الثاني جاي سامبل، جاي بسيط جدا بالنسبه للنوع الاول. هاوليكم اول حاجه برك نزيد المره اللي فاتت ما قلت لها لكم شو بالنسبه للصوره. الصوره واش يكون عندها الخلفيه نتاعها بيضاء، تقريبا تكون نفس الشكل مع الصور اللي تكون في البطاقات الشخصيه، بطاقه الهويه او شهاده السياقه بيرمي دو كوندويت، كامل تكون تقريبا نفس الشكل، تكون خلفيه نتاعها بيضاء. اما بالنسبه شوفوا حتى لهنا كما نعرف لكم المره اللي فاتت حطيتها في زون دو تكست، ولكن المره هذه برك الزون دو تكست نتاعي خليتها بالنوار. نقدروا نحيوها كما المره اللي فاتت نعرف لكم زون دو تكست. كليكي فيها هكا وتجي لهنا فورما د لا زون دو تكست، ونعدل فيها وندير هنايا اوكان كالر، ونزيد نجي لهنا في ستايل هذه في الكالر تاعها ثاني حتى هي ندير اوكان كالر ترجع ترانسبارون. هاش نسيها قدامكم شوفوا معايا. اوكي اختفت زون دو تكست وبقات فقط الصوره نتاعنا. ولا نحب نرجع زون دو تكست باش تبقى كاطار داخل الصوره نتاعنا، نرجعوها فورما د لا زون. نجي لهنا نديرها بالبلاك، هذه كالر تاع الغومبليساج تاعها، ونجي تاع لي تاعها ونديرها نوار. لهنا راح نبدل لو ستيل تاع واش راني حبتها، نقاط ولا خطوط طويله. حندير خط كامل وندير اوكي. شوفوا هذا الغومبليساج جا نوار اللي راهو راح تحط داخله الصوره نتاعنا، معناتها هذا الداخلي جاء اسود بلاك. نحب نقلبو ابيض. نجي لهنا دائما الفورما ونجي لهنا ونديرلو اوكان كالر ونخليه يجي هكا وتدخلوا الصوره نتاعنا. حاجه ثانيه ربطها، شوفوا هنايا الاسم نتاعي درت زون دو تكست جديده. كنت تشوفوا بلي هذه هي زون دو تكست ايها ليكم، نكتب داخلها هذا الاسم واللقب نتاعي. لهنايا سيتي هي الادريس، هنايا الادريس كيفاه تجي مكتوبه. هنايا اللي ساكن في لي باتيمون في العمارات يكتب باتيمون.
النمبر تاع الباتيمون ولا الشقه اللي ساكن فيها، هنا الولايه ولا المحافظه ولا المدينه، ولا هنا الجيريا ولا اسم الدوله، ماروك، لا تونيزي، كل واحد يكتب اسم الدوله نتاعو، السعوديه، الامارات، كل واحد يكتب اسم الدوله تاعو. ولا هنايا كود بوستال، وتحت ندير تليفون ونكتب رقم الهاتف يكون الارضي ولا رقم المنزل، ومن بعد موبايل لا موبيل اللي هو رقم الهاتف المحمول. هنا الايميل ونكتب الايميل نتاعنا. هنا زعما نكتب هنا 20 سنه، واحد يكتب 20 واحد يكتب 18 واحد يكتب 30، كل واحد لهنا راح يبدل شحال في لاج نتاعو، واحد يكتب 30 كل واحد يكتب بون هنا كتبت 20 خليوها. هنا سيليباتور معناتها راك تكون يا سيليباتور يا ماري، كل واحد يكتبها هنا. وبعد هنا الصفه نتاعك، انا صفه تاعي اتوديونت، هنا كتبت اتوديونت، كان جات في العادي نكتب بي اتش دي ستودنت لهنا. وانتم كتبوا كيما تحب لكم الاتوديون، كتب اتوديون اللي راهو صافي عنده عمل، راه يكتب لهنا نوع العمل تاعو الحالي، كل واحد كيفاش يكتب. اللي هنا فرقت ما بين هذا ما بين بارت 1 بارت 2 اللي فيه الفوتو تاعنا بهذو النقاط المتقطعه. شوفوا في النقاط المتقطعه، شوفوا النقاط المتقطعه نتاعي هذه اللي جيت حطيتها، جيت لهنا في انسيرسيون، ومن بعد جيت في فورما. في الفورما تاعي خيرت هذا اللي راهو العمود هذا اللي يجي نقدر نخدم به عمود، درت له كيما هكا، هو جا غير متقطع، جيت لهنا كليكيت فيه درت فورما نتاعو. في الفورما نتاعو جيت غيرت له هنا بالخطوط المتقطعه هذه، ولا مهم ديروا حنا الخطوط المتقطعه. شوفوا كيفاش جا ورقاق بزاف. كي نحب كي نحب نديرها كيما هذيك يا بعد الخطوط المتقطعه نتاعو اكثر، نغير فيه الشكل اخر، خطوط هكا انسي دو سويت، وانتم تغيروا كيما تحب لكم على نوع الخط نتاعكم. وشوفوا هذه هي بركا. واش نروحوا واش كتبت بروفيسيون، وبعدا واش حكيت لها بلي راني étudiant en licence 3e année en l'hydrocarbure. مهم هذه نوع تاع الدراسه نتاعك اللي هنا 3e année، على اساس انا راني نقرا في ليسونس 3e année. هنايا بون كيما قلت لكم هنا جو مي دي زاكتيفيتي كينغ فو، كل واحد يكتب لي زاكتيفيتي اللي عنده. اللي ما عندوش دي زاكتيفيتي باغ اكزومبل واحد عنده اكتيفيتي ميوزيك، كل واحد الاكتيفيتي اللي عنده يجي لهنا ويكتبها، اللي ما عندوش ما يكتبهاش. بون سيليكسيون نديرها لكم اون روج باش تعرفوا كيف تكتبوها. انا هنا جو كتبت لهم جو مي انتيريسي actuellement par mes études et le business. هنا في دوزيام بارتي زعما بلي راني مهتمه حاليا actuellement par mes études بالدراسات نتاعي et le business. business هي business تجاره. بون بعدا درك واش عندنا ديبلوم انفورماسيون. شوفوا في الدبلوم هنا كتبت يونيفرسيتي، جيت لهنا ودرتها اونغري هذه، كل واحد يلون لاكاس هذه كيما يبغي. شوفوا كون سيليكسيوني يخرج لك كوم طابلو، باسكو هذه خدمتها كوم طابلو ومن بعد نحيد لها. شوفوا عندي طابلو كيف نرجعوا كيما كان هنا. ديروا هنا ديروا تو لي بوردور، هاليكم رجع الطابلو تاعي كيما كان. سينو هاوليكم رجع الطابلو كيما راه. سينو نرجع لهنا وندير لهنايا وندير اوكان بوردور، هاليكم تنحت. وشوفوا مي باش اصلا بلي راني خدمتها فورم دو طابلو، تبان بلي راهي مكتوبه بيان اورغانيزي، مكتوبه معدوله مليح بصح هي، ولكن هي في الحقيقه راهي مكتوبه فورما دو طابلو. عليكم طابلو نجيبوه ديروا تشوف ديروا لهنا انسيرسيون، تجي هنا طابلو وتخير لي ليني لي كولون اللي راك حابهم العدد نتاعك وتكتبوا داخلها. دركا في الاولى كتبت يونيفرسيتي القاسم مرباح ورقله، هذه اسم الجامعه زعما راني ندرس فيها، فاكولتي اكزاكتومون لا فاكولتي دي هيدروكاربور.
ومن بعد داخلها شوفوا شو قلت بلي من 2019 ل 2021 دبلوم troisième année licence en hydrocarbures spécialité اللي هي التخصص نتاعكم برودكسيون لا مونسيون تاعكم اللي تخرج بها تري اونورابل. كل واحد يكتب لهنا لا مونسيون ولا ما يكتبش لا مونسيون هذه تقدر تنحيها. هنايا بس سبيسياليتي والدبلوم هنا لازم تكتبوهم هادو. هنا لاني من 2019 2021 بون هذه 2019 السنه اللي بديت فيها الدراسه نتاعي، و 2021 هي اخر عام تاع تروازيام اني اللي رانا فيها. قبلها واش كانت؟ قبل ليسونس هذا انسان برك عنده غير ليسونس. قبلها كانت ليسونس بون ليسي اللي هو الهاي سكول ولا مرحله الثانويه في محمد صديق بن يحيى. لازم تكتبوا الاسم تاع الهاي سكول تاعكم. وهنايا من شي نو الهاي سكول تاعكم 2018 لهنا راني غلطه لاني تاعنا، لانه الهاي سكول كتبت غير العام الباك نكتبوش العوام اللي قبله، تخلوها هكا 2018 بلي العام تاع البكالوريا اللي هو 2018. شوفوا لا مونسيون بيان، واللي حاب لهنا يدير لا موين نتاعو شحال ويكتبوا. المهم هنا لا مونسيون، هنا سبيسياليتي اللي هي تكنيك ماتيماتيك جيني الكتريك اكزاكتومون. واللي هنايا الدبلوم اللي هو كان بكالوري اللي هو دبلوم الباك، وهنا كتبنا الدبلوم تاع ليسونس. سي بون خلصنا لاكاس هذه. اللي عنده لهنا الماستر يزيد فوقها اوتر كاز ويكتب ماستر، اللي عنده دكتوراه يكتب فوقها كازو ثانيه ويكتب دكتوراه. نجي وفي اكسبيريونس بروفيسيونيل دركا. شوفوا ديما ما بين الطابلو وما بين التايتل تاع صافي العنوان تاع البارتي هذيك ندير بيناتهم الخط هذا كوم سطر تحت ولا هكا حاجه. هنا في اكسبيريونس بروفيسيونيل شوفوا واش كتبت قال لي دي مابل الكتروميناجي، زعما هذه كامل تبع المابل الكتروميناجي كامل تبع هذه البارتي. دركا واش اللي عنده دوزيام اكسبيريونس راح يجي لهنا يهبط يجي لهنا هذه بارتي هذه. هنا خليتها طابلو نقدر نحي الطابلو. شوفوا يجي لهنا اول حاجه واش يدير هذه لها فيزيوني. شوفي فيزيوني لي سيلول باش ترجع سيلول وحده. نحي البوينت هذا الكبير سي بون. نجي لهنا اون بلس شوفوا ندير لها بدل لا كولور تاع لاكاز نتاعي. حالي كون درتها اون غري ولا نديرها اون نوار بلو. بون نديرها لكم اون بلو باش تفهموا بخير. درت لاكاس هذه اون بلو. ومن بعد بون هي افون تو نعاودو نرجعو درنا بروميير درنا دوزيام كاس. حنجي لهذا باش نفرق ما بيناتهم نديرها اون بلو سيليكسيوني تو هنا وندير لها فيزيوني. نجي لهنا نسوبريميها باغ اكزومبل لهنا نكتب لها اونسينيمون. كانت لي زيكسبيريونس تاعي المره هذه في لونسينيمون نديرها اون غرا. كل واحد يكتب هنا بالنوع تاعو تايم نيورمان. شوفوا ومن بعد نجي نديرها هنا باش ترجع في دوبي. ولا هنا نكتب لاني باغ اكزومبل ليكسبيريونس تاع لونسينيمون تاعي من لاني 2017. بون هي لازم يكونوا شويه بالترتيب. هادو راهم شوفوا هادو لي ترواز اكسبيريونس مرتبين، مي انا هنا نحاول اني نسبقها عليهم. قال في لاني من 2015 حتى ل 2017 عليكم. ونكتب لهنا واش ليكسبيريونس تاعي في لونسينيمون نكتبها انسي دو سويت. شوفوا هادو كامل مادام تابعين الموبل. شوفوا زعما في من 2015 2018 مونتاج دي مابل، من 18 ل 20 هي ماناجر دو غاليري، اي من 2015 jusqu'à 2021 ديستريبيسيون. صافي هادو كامل
تابعين لهذا اللي هو كان لو غون تيتر ولا ليكسبيريونس نتاعي. دركا هادو لي جيو التاليين اللي بعدو راح يكونوا تابعين لونسينيمون تاعي كيما هاك تقسموهم. ودركا نحبو نخلوها هكا، نحبو نشوفو نجو نديرها نسيليكسيونيها وندير لها اوكان بوردور. شوفوا كيفاه رجعت لي احسن اني ندير لها اوكان بوردور، وهاي جات مرتبه وجات كيما هذه خير ما تكون في طابلو. وما داش عندي كومبيتونس تكنيك. في الكومبيتونس تكنيك اول حاجه واش عندي اللونغاج. عندي لي حنحكي على لي لونغاج دو بروغراماسيون. واش قلنا له لونغاج دو باز اللي هو سي شارب، سي بلاس بلاس، ماتلاب انسي دو سويت. كل واحد لهنا يزيد فاش عنده شو هما لي لونغاج اللي يعرفها. بون بعد هنا واش عندي واش قلت له سيستم ديكسبلواتاسيون. سيستم ديكسبلواتاسيون اللي هو الويندوز، قلت له تو لي فيرسيون لينكس اللي فيه ليوبينتو مانت كالي لينكس. هادو كل واحد لي فيرسيون اللي استعملهم في لينكس حاطهم، ولا هنايا بلي استعمل تو لي فيرسيون تاع الويندوز. بوي ومن بعد واش كتبت له ريزو. في الريزو واش عندنا جيستيون، عندنا كونفيغوراسيون، sécurité et administration de tout type de réseau اللي هو LAN LWAN LAN et Wi-Fi. ومن بعد واش عندي اوتر اللي هي الوورد اكسل باوربوينت فوتوشوب انسي دو سويت. لهنا تعمروا لي كومبيتونس تكنيك نتاعكم. دركا رانا في اخر جزء اللي هو ديفا. هنا في الديفا واش راح نقولوا له؟ شوفوا اول حاجه كتبتها لونغ اللي هي اللغات، بدينا بالعرب، فرنش، انجلش. لهنا واش قلت لها بلي راهي لونغ ماترنال. لهنا هنا لو اكرير اي بارلي، ولهنا واش قلت لها لو اكرير اي بارلي بروفيسيونال. نقدر ثاني هنا نزيد لها بروفيسيونال. كل واحد يكتب على حسب النيفو نتاعو، على حسب الليفل نتاعو. وكان بعد واش كتبت لها في الوازير. داخل الوازير درت لها سبور، انترنت، ميوزيك، فواياج. ومن بعد واش قلت لها اوتر. داخل لوتر واش قلت لها بيرمي دو كوندويت كاتيجوري بي دوبوي 2012. ولا هنا كل واحد يكتب لا سويت نتاعو ولا واش راهو حاب. مام هنا في الوازير كل واحد يكتب واش راهو حاب، واحد اكريفان كل واحد وعلى حسب لي الوازير نتاعو. بون حتى لهنا رانا كملنا. ها ليكم تشوفوا ثاني درت لها رقم ترقيم الصفحات. درك هنا راني كملت لكم الموديل 2. ثاني راكم تلقاوه اللينك تاعو باش بوغ داونلود، تلقاو اللينك تاعو في الديسكريبشن. درك نعطيكم برك كيفاش ديروا داونلود لي فيشي، ولا ديروا داونلود المودلز اللي حطيتهم لكم كيفاش حتى تلقاوهم. درك نبداو نعتها لكم. بون كيما تفاهمنا باش نعلمكم كيفاش باش ديروا داونلود لي موديلز نتاعي تاع السي في وتاع الموتيفيشن ليتر اللي خدمتهم انا وياكم في الدورات السابقه. قلت لكم بلي نحط لكم الموديلز باش تقدروا نتوما تخدموا عليهم. اول حاجه هاي لكم صفحه الفيسبوك الخاصه بيا. هاي لكم زهره، هذه صفحه الفيسبوك. اللينك راح تلقاوه في صفحه الفيسبوك. هاو لكم دخلوا هنا، او اللينك تلقاوه في سواء في صفحه الفيسبوك سواء تلقاوه في اليوتيوب داخل في الديسكريبشن تاع الفيديو. تلقاو في الديسكريبشن تاع الفيديو تلقاو اللينك باش تقدروا تطلعوا من ديروا داونلود لجميع النماذج اللي خدمناهم مع بعضنا. حتى اما بالنسبه للمتابعين تاعي في الانستغرام، لينك صفحه الفيسبوك تلقاو في البايو ولا في البيو تاع صفحه الانستغرام. نكملوا مع بعضنا. شوفوا كي دخلنا في اللينك هذا اللي راه محطوط، نعاودوا عليكم. دخل ديريكتومون عند، شوفوا هاد هما جميع الموديلز حطيتهم لكم، النماذج حطيتهم لكم. اول حاجه نعطي لكم طريقه داونلود. راح نختاروا هذا motivation letter
نختاروا في الموتيفيشن لتر هذا. نديرو شوفوا نجي هنا عنده نديرو كليك بوطون دروات راح يديرلك اوبن. الحين ندخلوا شوفوا عندي جا هنا قالك داونلود فايل موتيفيشن. لو كان انا حابين فايل موتيفيشن لتر انجلش وهذا الاسم نتاعي هنا دوك ديس او سي اكس معناتها راهو وورد دوكيمون وورد. راح شوفوا راح تخرج لكم الصفحه هذه. اول حاجه راح نديروها راح نبقى نازلين في الصفحه حتى نلقاو هذا فري. شوفوا نلقاو هنا بيمون داونلود ونلقاو فري داونلود. راح نجيو نضغطوا على فري داونلود. راح نختاروا فري داونلود. بعد ما اخترنا فري داونلود شوفوا ها هو كي موتيفيشن لتر انجلش انجلش زهرة مهار قال لك بلي راهو داونلود. مهم هنا مرتين ولهنا السايز نتاعو راهو 14 كيلو بايت. ننزلو نستناو هنا قالك ويت نستناو حتى نفوت 35 ثانية. نستناو حتى تفوت ومن بعد باش نجو نضغطو هنا كي انتهت 35 ثانية. قالك هنا جو نو سوي با ان روبو ولا تلقاها ام نوت روبوت. تضغطوا عليه راح يجيكم صفحات اخرى لانها صفحات الاشهارات. راح نرجع نخليه مفتوحين لانه كنا نغلق ما راح نديروا لي خلل في الداونلود. راح نعاود نرجع كي شوفوا كي خليتي مفتوحين عاودت رجعت لهنا وكليكيت في جو نو سوي با روبو لست روبو جات بالاخضر نايك خضراء. دركا واش نقولوا له كريي داونلود لينك. دركا راح نجو تضغطوا هنا راح يخرج لكم صفحات اخرى للاشهار ثاني خليهم. نعاود نرجع للصفحه الرئيسيه نتاعي وزيد نعاود نرجع للصفحه الرئيسيه. كل ما يخرج لي فايل دير كل ما فايل دير اوبن نعاود نخليه مفتوح نرجع للصفحه الرئيسيه نتاعي. شوفوا دركا راح نجي الصفحه هذه اللي كنا نديرو فيها. بعد عدد من الضغطات جاتني هنا السايز بلي راهو 14 كيلو بايت. هاي ليكم دركا هنا قالك كليك هير تو داونلود. دركا قالك كليكي هنا باش يطلع لك. راح يصير نفس الحاله لانها صفحه اشاريه. شوف بعد اخر ضغطه هاوليكم موتيفيشن تاعي لتر تاعي صرا لها داونلود. شوفوا ندخل لكم فيها باش فيريفيو مع بعضنا. هذه هي الموتيفيشن. شوفوا نفس التايتل موتيفيشن لتر انجلش زهرة مهار. شوفوا لهنايا دير سير هذه هي النوع اللي حطيته لكم المره الماضيه اللي خدمنا عليه وعدتكم بلي نحط لكم النموذج نتاعو باش نتوما ثاني تخدموا عليه. كل واحد يدير فيه على حسابه هو ولكن يبقى له النموذج هذا هو الاساسي ويدير فيه تعديلات على حساب كل شخص. نديرو كلاوز. دوكا كي ننتهيو حنا ودرنا داونلود الفيشي تاعنا خلاص نرجعو نغلقوا جميع الخانات الايقونات جميع الفايل اللي صار اوبن من قبل ونرجعوا لهنا. المره هذه درنا موتيفيشن لتر. المره الثانيه نديروا سي في. نضغطوا على سي في نديروا اوبن لينك. شوفوا في السي في هاو يجيك بديلوا الاسم تاعو. بعدا كي تنزل يجيك لهنا داونلود فايل سي في فرانش 2 لاني حطيت لكم النوع الثاني اللي حكينا عليه اللي كنت نحكي عليه في هذا الفيديو. ديروا داونلود فري دائما ونكمل. هنا لازم تستنى هاي كي 35 ثانيه بدات تحسب وبعدها باش تكليكي وتستمر العمليه كما نعد لكم. وبالنسبه
السي في اللي السابق، ولا كما لاني شرحتكم هذه السي في نوع الثاني. السي في النوع الاول راح تجدونها في هاي وين مكتوبه سي في اند موتيفيشن لتر. هاوليكم تلقاو هنا في الصفحه في ماي يوتيوب شانل، تهبطوا تلقاوه كلشي درت حطيته لكم بالترتيب والانواع، وتلقاوهم في الديسكريبشن. درك اللينك تاع اللينك تاع المودلز سواء تلقاوه في الديسكريبشن في الفيديو، سواء تلقاوه في صفحه الفيسبوك، راني حطيتها لكم في صفحه الفيسبوك، يعني كلشي راهو معدول. كان نقول لكم نخليكم على خير وبخير ان شاء الله، ونتلاقاو في دورات قادمه باذن الله. دورات نتاعنا راح يتم اعلان عنها في القريب باذن الله، اليوم او غدا، لان راح نرجعوا للدورات نتاعنا كما كنا مسبقا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.